الغريبة إني أنا بندهش جدا باللي يجي ويسألني يقول لي برهن لي على وجود ربنا. أبرهن إيه؟ أبرهن إيه يا ابني؟ هو الشمس اللي طالعة بتحتاج لبرهان على إنها طالعة؟ افتح الشباك، إيه شايف إيه؟ الشمس. طيب عاوزني أبرهن لك على إن الشمس طالعة؟ طب ما هي طالعة إيه يا ابني؟ فالكلام ده ممكن نقبله في سنة أولى حضانة في الدين، لكن بعد الإنسان ينضج ويبتدي يعمل النظر ويبتدي يفكر ويبتدي يتأمل، يلاقي إن ربنا يستدل به ولا يستدل عليه. ربنا مش عاوز برهان، لأن ربنا سبحانه وتعالى هو المستند وهو الدليل وهو البرهان. ده أنا بتكلم بيه وبالقدرات اللي اداها لي علشان أبرهن. أنا بستعير من ربنا قدرات علشان أتكلم، فهو ده هو البرهان عليا أنا مش ممكن أبقى برهان عليه. فبقول إدمان التأمل في الكون بيكشف لنا إن القصة مقلوبة، مش إن إحنا عاوزين برهان على ربنا سبحانه وتعالى. لا، ده ربنا سبحانه وتعالى هو البرهان علينا كلنا على وجودنا، وهو المستند بتاعنا. ولولا هذا المستند ونفخة الروح اللي ادهنا ما كانش يبقى لنا وجود، ولا كنا نفتح بقنا ونقعد نتكلم في المنطق ومش منطق وكيمياء وعلوم وكلام فرق. والعلوم دي كلها سواء كان بيولوجي ولا جيولوجي ولا مش عارف فيزيكال كيمستري ولا هيدروليكس، طب ما هو اللي ادهنا في النهاية. فبنتكلم بشيء هو ادهنا، فسبحانه وتعالى هو المستند لكل شيء، هو الرصيد بتاع كل العملة الورق اللي احنا مجرد عملة ورق بتدوب وتهلك وبعدين تترمي في الزبالة، لكن لأن في رصيد ذهبي بنقدر نطبع عملة ثانية. فيعني ربنا سبحانه وتعالى يستدل به ولا يستدل عليه. يعني اللي يسألك يقول لك برهن لي على وجود ربنا، تأكد ان ده لسه في أولى حضانة، لسه ما فكرش مبصش، لأنه لو بص مش هيعوز برهان على طلوع الشمس. يا ابني ما الشمس طالعة اهي، أبرهن لك على ايه؟ سبحان الله. وكل شيء في الطبيعة والكون هاتف مسبح. عشان كده بيقول قل انظروا ماذا في السماوات والأرض، لأن النظرة دي كافية خالص. فهنكتشف ان كل شيء هاتف مسبح ومتحدث بنعمة الله سبحانه وتعالى. ولا إله إلا الله وحده لا شريك له.